السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ خالد ديم، مدرس مادة الماتيماتيك في تكميليات فنيدق المختلطة الرسمية. اليوم إن شاء الله حأشرح حل التمارين يلي كنت أعطيكن إياه ديفوار للبيت. حأشرحه وأبعث لكم الحل مع الشرح حتى تستوعبوا طريقة حل الإكزرسيس. اليوم إن شاء الله أنا عندي حل شابتر 14 كلاس اي بي سيت مادة الماتيماتيك. طيب، انا هعطيك ديفوار هذا الاكزرسيس حننتقل على طريقة حله. فايزان، هذا هو الاكزرسيس. شو بيقول الاكزرسيس parmi les nombres qui suivent, quels sont ceux qui constituent une solution de l'équation d-4x égale 5 moins 3x. وعاطيني هالاعداد التالية مثل ما قلنا 0 في عندي هون موين 2، في عندي هون دي مش موين 2 3 وموين 3. طيب، عاطيني ايكواسيون هي دي موان 4 اكس ايجال 5 موان 3 اكس. هي الايكواسيون اللي عاطيني اياها. عم يقول لي اي واحد من الاعداد التاليه اللي عاطيك اياهم هون هو سوليسيون لهي الايكواسيون. شو معنات سوليسيون للايكواسيون؟ يعني اذا قمت الان كوني المجهول بالايكواسيون قبل الايجال وبعد الايجال، اذا قمت الاكس مثل حكي هون حطيت محله 0 قبل الايجال ومحل بعد الايجال محل الاكس 0، لازم يطلع جواب قبل الايجال قد جواب بعد الايجال. اذا ما طلع فاذا ما بيكون سوليسيون، اذا طلع بيكون سوليسيون. واي ايكواسيون دي بريمير ديجري عندها انسيل سوليسيون. يعني انا فرضا عم جرب الزيرو، قام طلع قبل الايجال جواب قبل الايجال ايجال جواب بعد الايجال، فاذا ما بعود كفي على الباقيين، بحلها مباشره. ليش؟ لانه عنده سوليسيون واحد. بينما اذا جربت على الزيرو ما زبط، بكفي على الان، بكفي على الموين 2، بكفي انتم ماشي. لا، بس تزبط وحده بوقف ومع بعض كفي على الباقيين. طيب، فاذا انا اخذ اول شيء بور اكس ايجال 0 مثل ما اخذت هون. حطيت محل ليك هون باللون الاحمر هو اللي عم بدل محل الاكس. دي موين 4 فوا 0 هل بتساوي 5 موين 3 فوا 0؟ شو بعمل؟ بضرب اول شيء بعدين بنقص. 4 فوا 0 0، دي موان 0 هل بتساوي 5 موان 0؟ دي موان 0 2، 5 موان 0 5، هل دي بتساوي 5 فوق؟ فاذا اول وحده فوق، فاذا الاكس ايجال 0 من سوليسيون. بور اكس ايجال لاحظوا حطينا محل الاكس لاحظوا بالاحمر هون هو اللي مغيرين محل الاكس هون ضربنا 4 فوا 4 دي موان 4 هل بتساوي 5 موان 3 موان دي هل بتساوي دي فوق؟ فاذا منها مظبوطه. ننتقل على البور اكس ايجال موان 2، دي موان 4 فوا موان 2 كمان. ليش حطينا هون الفاكتور الموان 2؟ لانه نيجاتيف، نحط الفالير بالفاكتور. طيب، موان فوا موان بلس 4 فوا دي 8. فاذا دي بلس 8 هل بتساوي 5 بلس 6؟ هون موان فوا موان بلس 3 فوا دي 6، هل دي بلس 8 بتساوي 5 بلس 6؟ هل ديس بتساوي 11؟ يعني دي بلس 8 هو ديس، 5 بلس 6 هو 11. فاذا فوق ما طلع الجواب قبل الايجال قد جواب بعد الايجال. ننتقل على اكس ايجال دي، انتم ماشيين بيطلع جواب من هون موان 6 هل بتساوي موان فوق. ننتقل على اكس ايجال موان 3 كمان حطيناها طلع موان 10 ايجال موان 4، هل موان 10 ايجال موان 4 كمان فوق. فاذا بور اكس ايجال موان 3 اخر شيء كمان حطينا موان 3 هون وضربناه هون، طلع دي بلس 12 هل بتساوي 5 بلس 9؟ دي 14 هل بتساوي 14؟ هلا هون صحيحه، لاحظوا. فاذا هون 14 ايجال 14 قبل الايجال طلع بيساوي بعد الايجال، فاذا فري. شو معنى دي فري؟ معناتها دونك اكس ايجال موان 3، يعني محل الاكس اذا حطينا موان 3 هو بيكون سوليسيون للايكواسيون دي موان 4 اكس ايجال 5 موان 3 اكس. طيب، فرضا انا اعطي اكس ايجال موان 3 ببدايه الامر، بدل الزيرو حط موان 3 وبعدين احط الزيرو اخر شيء. شو بعمل؟ بحط الاكس ايجال موان 3 بيطلع جوابها صح. فاذا ابعد كفي على الباقيين بقول اكس ايجال موان 3 هو السوليسيون، ما بعد كفي على وموان دي والدي والتروا والزيرو، ما بعد كفي عليهم. ليش؟ لانه اي ايكواسيون دي بريمير ديجري ادمي انسيل سوليسيون. ننتقل على السؤال رقم 2. عم لك ريزودر لي ايكواسيون سويفونت. اعطيك انا ايكواسيون ا بي سي دي اي اف جي، ما بعرف قديش اعطيكم. فاذا هاي الايكواسيون الاولى دي اكس ايجال 6، قلنا لكم اكس ايجال 6 سير 2 على طول. اكس ايجال بي، القاعده بتقول اكس ايجال بي، اكس ايجال بي سير
اكس ايجال 6 سير دي، مش دي سير 6، 6 سير دي اللي بعد الايجال على اللي ضرب الاكس، 6 سير دي بيطلع 3. اذا منقسمت وهينه بحطها مباشره، اذا ما بتنقسم وبدها لي حسب ما ضروري حتى 6 سير 2، وما ما بعرف اذا ما بعرف اصلا ما ضروري احط الجواب. طيب 13 اكس ايجال 2 معناتها الاكس ايجال 2 سير 13، هون ما بعرف قسمتها بدها لي حسبه. 3x égale 27 x égale 27 سير 3 كمان 27 سير 3 بيطلع 9 اذا بدي بحط الجواب، اذا ما بدي بكتفي بهيدا العدد. 7x égale 4 x égale 4 سير 7، 6x égale 35 معناتها x égale 35 سير 6، moins 5x égale 15 x égale 15 سير moins 5، 15 سير moins 5 بيطلع moins 3، بيطلع moins 3. 11x 11 égale 5x، لاحظوا هون كتير كتير مهمة هون، 11 égale 5x، الاكس ايجال 11 سير 5 مش 5 سير 11، اللي ضرب الاكس بنحطه بالدينوميناتير واللي بعد الايجال بنحطه بالنيميراتير، فاذا 5x ايجال 11 x ايجال 11 سير 5. انا قلبها هون مشان ما تتعودوا على طريقه كتابتها. ننتقل لهون، موان 7 y ايجال موان 2 معناتها y ايجال موان 2 سير موان 7، موان فوا موان بيطلع بليس بيطلع دي سير 7. انا عم بقول لكم هون، عم اذكركم بدرس السينيه، اذا كان معي موان فوق موان تحت بيطلع بليس. طيب نف تي ايجال 0 معناتها تي ايجال 0 سير نف، 0 سير نف بيطلع 0، اي 0 على اي عدد بيطلع 0. 12 x ايجال موان دي فيرجل 2 معناتها x ايجال موان دي فيرجل دي على 12. 9 اكس بلس دي ايجال 0، هون شكله شوي غريب، بناخذ المافي العدد المافي ان كوني لبعد الايجال. 9 اكس اذا اخذنا بلس دي لبعد الايجال بصير موان دي، 9 اكس بصير ايجال موان دي. هلا صارت اكس ايجال بي، اكس ايجال موان دي صير 9، يعني هي صارت مثل اول وحده الثانيه والثالثه والرابعه. يعني هون ناخذ الكوني ابار لزين كوني ادوتر بار، بما انه هون في معلوم ناخذه لعند المعلوم لعند الزيرو. 9 اكس ايجال موان دي بلس 0، الزيرو ما ضروري حتى بيطلع اكس ايجال موان دي يصير 9. هلا هون 3 اكس موان ايجال اكس بلس 6، هون ناخذ المجهول لعند المجهول، المعلوم لعند المعلوم. 3 اكس خليناها محلها، جبنا الاكس هون جبنا لهون، شو بصير؟ بصير بما انه في بليس بصير موان 3 اكس موان اكس، جبنا الاكس لعنده بصير موان. طيب السيس ضلت محلها، وموا جبناها لبعد الايجال شو بتصير؟ بلس قلنا لكم نحن قاعده بتقول اذا بغير السينيه، اذا انا عم بين قبل الايجال وبعد الايجال شو بعمل؟ بغير السينيه. 3 اكس موا اكس ايجال 6 بلس 1 معناتها 3 اكس موا اكس بيطلع دي اكس ايجال 7. رجعنا لقاعده اكس ايجال بي، اكس ايجال 7 سير دي، اكس ايجال 7 سير دي. هلا هون كمان شكل جديد وانا قايل لكم اياه بالشرح، 4 اكس سير 12 ايجال دي سير 5. هون في شيء اسمه قاعده بتقول مويان فوا مويان ايجال اكستريم فوا اكستريم، هيدا ضرب هيدا المقابل بعضهم، هيدا ضرب هيدا بيساوي هيدا ضرب هيدا. لاحظوا 4 اكس فوا 5 بيساوي دي فوا 12، 4 اكس فوا 5 بيطلع 20 اكس، نضرب الكوفيسيون بعضهم، 5 فوا 4 20، دي فوا 12 24. رجعنا لقاعدة اكس ايجال بي، اكس ايجال بي، اكس ايجال بي سير ايجال 24 سير 6 سير 20، فاذا اكس ايجال 24 سير 20. ننتقل هسه للباقيين البارتي. في عندي بارتي ان 0 ايجال 6 اكس موان دي، 0 خلينا محلا، نقلنا لموان دي لعند الزيرو بصير بلس دي، دي ايجال 6 اكس، يعني اكس ايجال دي سير 6، اكس ايجال دي اكس ايجال دي سير 6. هون مغلطين فيها، فاذا هي غلط، انا هون مغلط فيها، هي مو اكس ايجال 6 سير دي، هي اكس ايجال دي سير 6، فاذا انا مغلط فيها هون. فاذا اكس ايجال بي، اكس ايجال بي سير هلا هون نرجع لقاعدة المويان فوا مويان ايجال اكستريم فوا اكستريم، 11 ايجريك فوا 7 ايجال موان 1 فوا 5 بيطلع 77، ايجريك ايجال موان 5 يعني ايجريك ايجال موان 5 يصير 77. كمان جاوب هون. هلا هون بنفكك قبل الايجال وبنجيب الكوني ابار لزين كوني ادوتر بار، دي اكس دي فوا اكس دي اكس دي فوا ان دي ايجال دي اكس بلس دي. طيب بجيب الكونيلا عند بعضهم والان كونيلا عند بعضهم، دي اكس هون بجيبها لهون بصير موان دي اكس، دي اكس موان دي اكس، ولا بلس دي بجيبها لهون بصير موان دي، بصير دي موان دي. 0 اكس ايجال 0،
معناتها اكس ايجال 0 يصير 0. انا قلت لكم هيك بارتيكولير 0 يصير 0. اي شيء بنحطه محل الاكس هون بيطلع صحيح. ليه؟ اذا خدني دي فوا 0 0 0 بتساوي 0 صحيحه. خدني 6 6 فوا 0 0 0 ايجال 0 صحيحه. فاذا بس يكون جوابه 0 يصير 0 بنقول له فورم ان ديترميني، معناتها عنده انفينيتي دي سوليسيون. شو معناتها انفينيتي دي سوليسيون؟ يعني عنده كل الاعداد بيقبلها وصحيحه بهي الحاله. فاذا الاكس هون عنده عدد غير متناهي من الاجوبه الصحيحه. طيب نجي لهون كمان 5 موان دي فاكتور 4 اكس موان 1 ايجال 4 فاكتور 5 موان دي اكس. كمان بنعمل هون ديفلوبي وبنفكك وبنجيب السمبلابل عند بعضهم، بيطلع 5 موان 8 اكس بلس دي ايجال 20 موان 8 اكس. 5 بنجمعها مع دي بيطلع 7. 7 موان 8 اكس ايجال 20 موان 8 اكس. كمان جبنا الكونيا بار ديزين كونيا دودر بار، جبنا هي لهون وهي جبناها لهون، بيطلع اخر شيء 0 اكس ايجال 13. يعني معناتها الاكس ايجال 13 زر 0 13 صير 0 13 زر 0 امبوسيبل. ليه؟ لما ما فينا نقسم على 0 ما له جواب. فاذا با دي سوليسيون. بس يكون عندنا بالدينوميناتير 0 فاذا با دي سوليسيون. ننتقل على البارتي ار. 7 اكس موان 6 ايجال 7 اكس. كمان بنجيب ال 7 اكس لعند هون ونجيب الموان 6 لهون، بيطلع 7 اكس موان 7 اكس ايجال 6. معناتها 0 اكس ايجال 6، معناتها اكس ايجال 6 صير 0 امبوسيبل كمان لانه ما فينا نقسم على 0 با دي سوليسيون. 13 ايجال 13 اكس بلس 13. بنجيب ال 13 لعند ال 13 لهون بصير 13 موان 13 ايجال 13 اكس، يعني 0 ايجال 13 اكس. يعني معناتها الاكس ايجال 0 صير 13. اكس ايجال 0 صير 13. 0 صير 13 بيطلع 0 لانه بالدينوميناتير الزيرو مش بالدينوميناتير. ما بيكون امبوسيبل الا وقت اللي بيكون عندنا بالزيرو بالدينوميناتير. وهيك بكون حليت لكم الاكزرسيس وشرحت لكم اياه، وانا حابعت لكم هلا الكوريكسيون ان شاء الله مع هذا الشرح حتى تستوعبوا اكثر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.